السلام عليكم. اليوم سنواصل مع تركيب الدوال اللي طلبوها مني بزاف منكم، ليكن F و G دالتين، ونمثل تركيب دالة هكذا. الدالة F و G رون F، وهذا نقرأه تقرأ G الدالة G تركيب الدالة F، G تركيب F، ونكتبها كما يلي G رون F لX. شغل نعتبروها دالة، هذا التركيب من دالتين كشغل نعتبروه دالة الذي يساوي G تركيب F، يعني G F دو X. هنا دخلنا في G دو X F دو X، يعني في بلاصة X وين ما يكون X في الدالة G دو X راح نعوضوها بالدالة F دو X. مثال: لتكن الدالة G دو X تساوي X أس 2 والدالة F دو X تساوي X زائد 1، ويطلب منا تعيين G رون F، الدالة G تركيب F، عين G رون F. كيف نعينها هنا؟ هنا كما قلت لكم كي يكون هكا تركيب دوال G تركيب دالة F اللي هو G رون F، شنو هي هذه؟ هي G رون F ل X تساوي G دو F ل X، يعني راح ندخلو وين نلقاو X في الدالة G راح ندخلو فيها F دو X، الدالة F دو X كاملة. يعني هنا هذه هي G دو X، وين يكون X راح نعوضوها ب F دو X، و F دو X ماذا تساوي؟ تساوي X زائد 1، يعني هنا راح تولي G ل X زائد 1. F ل X في بلاصة F دو X راح نعوضوها ب X زائد 1. إذن G رون F ل X تساوي G، هذه وجي وشنو هي X أس 2، يعني في بلاصة X أس 2 راح نعوضوها ب X زائد 1، يعني ماذا تساوي؟ G رون F ل X يساوي X زائد 1 أس 2. في بلاصة X الدالة G دو X عوضناها ب X زائد 1، X زائد 1 والأس 2 درناه أس 2. وعندنا ثاني F رون G التي تقرأ F تركيب G، يعني عكس الأولى. وهذه عندما يكون عندنا F رون G ل X تساوي، راح نبدلو غير في التركيب، يعني راح تولي F ل G دو X، يعني الدالة G دو X راح نعوضوها في بلاصة X للدالة F دو X. نفس المبدأ نروحو للدالة F، وين لقينا X راح نعوضوها ب G دو X، لأن هذه نورمالمون هي F دو X، هذه بلاصة X، G دو X بدات البلاصة ل X، يعني وين نلقاو F في الدالة F نلقاو X راح نعوضوها ب G دو X. مثال: راح نديرو نفس المثال ولكن نقوم بتعيين F رون G التي تقرأ F تركيب G. هنا عندنا F رون G ل X تساوي F ل G دو X، يعني في بلاصة X راح نعوضوها ب G دو X هكذا. وعندنا الدالة F دو X تساوي X زائد 1، هذه هي.
اف رونجي لإكس تساوي وين كاين إكس هذه بلاصة إكس زائد واحد. في بلاصة إكس واش راح نديرو؟ في بلاصة إكس اللي هنا راح نديرو جي دو إكس، يعني جي دو إكس راح نديروها هنا. إذا اف رونجي لإكس تساوي وشنو هي جي دو إكس؟ جي دو إكس هي إكس أس 2، يعني راح نكتبو إكس أس 2 زائد واحد. هذه هي تركيب الدالتين اف و جي. في بلاصة إكس عوضناها بجي دو إكس، في بلاصة إكس اللي هنا عوضناها بجي دو إكس، ثم عوضناها بماذا تساوي الدالة جي دو إكس اللي هي إكس أس 2. راح نبداو بتركيب الدالة اللي هي جيرون اف جي تركيب اف. أولا سنعين جيرون اف، ولدينا جي تركيب اف لإكس تساوي جي اف لإكس. هنا دائما كما تعودنا سابقا أننا سنعوض في مكان إكس سنعوضه بالدالة اف دو إكس. هذا إكس اللي عوضناه اف دو إكس. إذا جيرون اف لإكس يساوي جي. شنو هي الدالة جي؟ هي جذر إكس زائد واحد، يعني هذه هي الدالة جي إكس زائد واحد. من إكس نخليوه. بماذا نعوض إكس؟ نعوضه بالدالة اف دو إكس، يعني هنا في بلاصة إكس راح نديرو اف دو إكس، هذه هي بلاصة إكس حنعوضوها اف دو إكس زائد واحد. ثم جيرون اف لإكس يساوي جذر اف دو إكس. ماذا يساوي؟ عندنا الدالة اف دو إكس تساوي إكس أس 2، يعني هنا راح نجي وراح نعوضو اف دو إكس بقيمتها اللي هي إكس أس 2 زائد واحد. هذا تركيب هذه الدالة. ثانيا سنواصل مع تعيين اف رونجي. اف رونجي اللي هي اف تركيب الدالة جي، اف رونجي لإكس تساوي الدالة اف تركيب الدالة جي، يعني هنا عكس الأولى. في مكان الإكس للدالة اف سنعوضه بجي دو إكس، يعني هذا هو الإكس، ثم سنعوضه بجي دو إكس، ثم سنعوضه بقيمة جي دو إكس. نواصل اف رونجي لإكس يساوي الدالة اف هي اف دو إكس تساوي إكس أس 2، يعني هنا في بلاصة إكس أس 2 عندنا غير إكس، يعني في بلاصة إكس أس 2 راح نعوضو به الدالة جي دو إكس، يعني جي دو إكس. بما أن عندنا ما عندناش زائد واحد ولا زائد 2، عندنا غير إكس أس 2، راح تولي جي دو إكس أس 2. إذا اف رونجي لإكس تساوي ما هي قيمة ماذا تساوي جي دو إكس؟ جي دو إكس مع العلم تساوي جذر إكس زائد واحد. إذا جي دو إكس ماذا هو؟ سنعوضه بقيمة جي دو إكس اللي هي جذر إكس زائد واحد الكل أس 2. سنواصل مع مثال آخر. هنا عندنا الدالة جي دو إكس التي تساوي 2 إكس ناقص واحد، والدالة اف دو إكس التي تساوي إكس أس 2 زائد واحد. في أولا سنحسب ونعين اف رون جي، يعني اف تركيب جي. هنا اف تركيب الدالة جي لإكس
تساوي f، أولا هي f تركيب الدالة ج، يعني f وبداخلها راح تكون ج، يعني f لجي لإكس، وهذه في بلاصة إكس عوضناها بجي دو إكس. إذا هنا عندنا f en g لإكس يساوي f عندنا إكس أس 2 زائد 1، هنا في بلاصة إكس أس 2 بلاصة إكس راح يكون جي دو إكس، يعني جي لإكس أس 2. ما تنساوش الأس، أس إلا كان أس 2 أس 3 أس 4 الحاجة اللي تكون الإكس راح نزيدو لها، ما تخلوهاش ما تنسوهاش، زائد 1. ثم f en g لإكس يساوي جي دو إكس، و جي دو إكس راح نعوضوها بالقيمة تاعها اللي هي 2 إكس ناقص 1، راح تولي 2 إكس ناقص 1 اللي هي جي دو إكس اللي راهي هنا زائد 1. يعني هنا عوضنا بلاصة إكس بجي دو إكس ثم عوضناها بالقيمة تاعها بجي دو إكس، هذا هو ما يسمى f تركيب جي. ثانيا نقوم بحساب جيرون f لإكس، بما أن لدينا جيرون f لإكس يساوي جي تركيب الدالة f لإكس، يعني جي الدالة جي وبداخلها الدالة f دو إكس، يعني في بلاصة إكس تاع الدالة جي دو إكس راح نعوضوها f دو إكس، ثم جيرون f لإكس يساوي الدالة جي عندنا 2 إكس ناقص 1 يعني 2، وهنا في بلاصة إكس راح يكون f دو إكس، وراح نكملو الباقي عادي ناقص 1 في بلاصة إكس برك، هذه هي بلاصة إكس للدالة جي عوضناها ب f دو إكس، ومن بعد جي en f لإكس يساوي 2، وهنا في بلاصة f دو إكس ماذا تساوي؟ لدينا f دو إكس تساوي إكس أس 2 زائد 1، يعني f دو إكس سنقوم بتعويضها بإكس أس 2 زائد 1، إكس أس 2 زائد 1 نزيدو الناقص 1 هكذا. هذه هي تركيب الدالة جيرون f جي تركيب f. إن شاء الله تكونوا فهمتوا تركيب الدوال واستفدتوا من هذا الفيديو.